السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى للناس، والصلاة والسلام على من أرسل بشريعة الطاهرة من الأجناس والأدناس، وعلى آله وصحبه الذين رضوا بخير أناس. أما بعد، أيها الأساتذة الكرام والرؤساء الفضلاء والمستمعون الأعزاء في هذه الحفلة المبرقشة، أردت أن ألقي لديكم بعض كلمات. أولا وقبل كل شيء، أنا مسرور جدا ليتيح لي فرصة ذهبية أمامكم للخطبة البليغة. الحمد لله. موضوعي المختار: اللغة العربية من بين اللغات المغايرة. إخوتنا في الله، اللغة النطقية هي خصوصية الإنسان. ليس في العالم حين وجدت فيه أصوات الكلام فاحتاج إلى الكلام المفيد اللغة. في عدة من الدول تظاهرت المياه من اللغة المعتبرة مع اللغة الدولة كالهند في الهند، ولكن أن اللغة العربية باقية لا تموت ما بقي فيها كتاب الله تعالى وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. واللغة لغة لا تملك هذه القدرة والميزة العليا، أكثرها تسقط وتبشر بسقوط أهلها وتمتزج مع غيرها ثم تنفذ. اللغة تشير إلى قوة أهلها وعلومهم وأخبارهم وجميع ظروف حياتهم، ولا شك ولا ريب أنه يموت سائر اللغات غير العربية، فإنها تدعو حيتنا حتى يرفع القرآن نفسه. ومن المعلوم لدى الجميع فوق كل شيء فضل اللغة العربية أن القرآن أنزل بها، وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: إنها لغتي ولغة القرآن ولغة أهل الجنة. فيبتغي أية لغة هذه المرور من الوزن على أنها قوية وكافية، تمر كما يمر السهم وتضيء كما يضيء الفجر، وتدخل كما يدخل البحر، كالروح في البدن والنور المسيطر في الأفق والغيث الشامل والضياء الباهي. إخواني الفضلاء، ستح فكرة من خصائص اللغة العربية، وتأخذ الكلمة العربية أهميتها من بين مختلف اللغة. تميزت به من خصائص الدقة والبلح والإيجاد والنقاط إلى أعماق الإنسان. يقول عباس محمود، شاعر وناقد وسحابي المصري، ويقول: استمرت اللغة العربية على وسائل التميز بين الأوقات، فكل لحمة الليل والنهار قد كان لها سألها من حياة سكان البادية. ولهذا وجدت كلمات البغرة ذلها والغاء إلى والمغرب والعشاء للأوقات المختلفة. هذه قدرة للغة العربية فقط. قال أبو منصور الأشعري في كتابه المشهور المسمى بفقه اللغة العربية: ومن أحب الله تعالى أحب الرسول، ومن أحب الرسول العربية أحب العرب، ومن أحب العرب أحب اللغة العربية، ومن أحب اللغة العربية غني بها وصرف همته إليها. ويجدر بذكرى قد تأثرت اللغة العربية لغة شتى مثل الإنجليزية والهندية والماليبارية، وهي لغة تتكلم في حضارة سعودية، وهي من حسنة سهم التي تجد الآن، ويستخدم بها 250 ملايين من الناس لغة قومية، و200 ملايين من الناس لغة ثانية. والنسخة القديم في هذه اللغة صحبة التي كتب فيها لقمان الحكيم رضي الله تعالى عنه بعده وإرشاده. إضافة إلى ذلك، وكانت اللغة العربية لغة عالمية في العصر العباسية، قد تأثرت بها من يونان وفارس، وكانت يعزف في اللغة العربية، ثم ترجمت هذه الكتب إلى أوروبا. إخوتنا الكرام، بهذا يجب علينا أن نفهم فضائل اللغة العربية. لأن المسلمون اللغة العربية لغتنا ولغة القرآن ولغة أهل الجنة. بهذا أن نهمي هذه اللغة. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.